ماهر ماهر أنا وقعت ورا واحد اجري، بعتذر إنه عم دق لك، بس كنت عم دق لجوزي وخطه مسكر. please فيك تجي لعندي؟ طيب خلص روقي، يلا جاي. please لأنه اجري كثير عم توجعني. جاي لعندك، جاي. okay bye. ماهر. زينة خير، شو صار معك؟ وقعت وروحت حالي، اجري كثير عم توجعني. طب خليني اخذك عم. زينة شو بكي؟ بدي اخذك عند الحكيم. شيل ايدك عني. اطلع من بيتي. زينة قلت لك اطلع من بيتي، ما تشيل يا حيوان، جاي لهون على نص بيتي تتعدى علي. انا ما كنت فيك يا بلا ذوق يا جيران. هلا لسه شو عم يعمل؟ فل من هون يا بلا ذوق، بلا ذوق. حبيبي شو بكي؟ جاوبيني زينة، شو بكي؟ ماهر جنون وتعدى علي. ماهر؟